عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احبابي، اليوم ان شاء الله غنديرو خريجة ان شاء الله مدينة فاس، غنديكم معنا ان شاء الله لمدينة فاس، البرج فاس. مرحبا بكم معنا. بسم الله وتوكلنا على الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوف احبابي، حنا غنديكم ان شاء الله مدينة فاس الغنية عن التعريف. ديكم برج فاس ان شاء الله. غنمشيو لمولاي ادريس ان شاء الله، وغتشوفوا تما كاين معرض غزال تبارك الله. ومدينة حدا مولاي ادريس كاينه ديك، كاينه المدينة زوينة تبارك الله، مبهجه في اي حاجة بغيتيها تلقاها تما. داكشي رخيص وزوين وعامر تبارك الله مولاي ادريس بالناس. غير حنا كنجنبو باش ما نوريوش الناس، باش ما نضايقوهمش. مرحبا بكم معنا. كي داير فاس تبارك الله، زاهر زاهر تبارك الله، الصلاة على النبي عليه. الله يخلي المغرب ديالنا والمدن ديالو كاملين زاهرين يا ربي. ماكدونالد، هاك الوليدات بغاو يمشيو لماكدونالد، نديوكم تنتو معانا. غير هي ما غاديش نوريو الناس احبابي، ما نبينوش الناس باش ما نضايقوهمش. ها هو هذا ماكدونالد فاس، تهليا في ديك الجريدة تبارك الله، مشعشعه. عامر تبارك الله. هانتي غير حنا ما كنبغيوش نوريو الناس باش ما نضايقوهمش. شوف الجريدة مقابلينها تبارك الله عليهم، الله يعطيهم الصحة. خضرة منعنعه واخا الحر ديال الصيف، ولكن مقابلينها، الله يعطيهم الصحة. ان شاء الله احنا مشينا لبرج فاس. برج غزال وكبير، وفيه داكشي رخيص وزوين. حنا ما بغيناش ندخلكم فين كاينين الناس، دابا كنوري لكم غير دابا هاد برا الجريدة. انت حبايبي كلشي مخضر تبارك الله، الله يعطيهم الصحة دوك الناس اللي كيسقيو داكشي، الله يجازيهم بخير، الله يرحمنا ان شاء الله بالرزق ديال الروا، وتخضر كثر وكثر، ويقوى عندنا ان شاء الله الماء، وتخضر الدنيا وتبهج وتنور. واخا راه منورة ماليها فاس، شو تبارك الله، شو تبارك الله. عامرة حبايبي، حنا غير ما كنبغيوش نضايقوهم، نضايقو الناس. جا تبارك الله برج فاس غزال، فيه كل شيء، علاش ما قلبتي كتلقاه، يا الحوايج يا الصبابط يا الصنادل. حوايج الصغار الكبار ومطارحين ما غاليش. هاد الوقيته بعدا راه حنا مشينا ما لقيناش، دينا وليداتنا ما لقيناش حوايج غاليين بزاف. داكشي مبهج، ها انت تبارك الله. حتى اللعاب، حيت عاد كاز العاشور، اللعاب ديال الدراري شي زوين برع يا حبابي عندهم في البرج. مرحبا بكم مدينة فاس. شوفوا ابنات فاس ووليدات فاس، شوفوا البرج ديالكم برع تبارك الله، فيه كلشي، علاش ما قلبتي كتلقاه تما تبارك الله. عامر تبارك الله، حنا كنجنبوا البلاصة اللي عامرة، ما كنبغيوش نصوروا في بلاصة دي عامرة باش ما نضايقوش الناس. هانتي عامر تبارك الله، لا بلاصة الماكلة، لا بلاصة الحوايج، لا بلاصة الصبابط، كلشي عامر تبارك الله، الصلاة على النبي، كلشي غزال وكلشي مبهج. ماليها فاس تبارك الله مبهجه ماليها، والرزق اللي عطاها من الله تعالى تبارك، حوايج مبهجين وصبابط، خيرات الله كلها تما. هادشي دابا صيفي خرج غزال تما، شوف تبارك الله، يا الطرابش غزالين، يا الحوايج ديال الصيف، كلشي مبهج، كلشي منور، كلشي غزال. علاش ما قلبتي يا حبابي كتلقاو، شوف الثوب غزال ديال الخيط، غير كتجلس حدا الحوايج وتقد فيهم برودة كتعطيك منهم تبارك الله. الخيط كيكون مبرد في هاد الوقيته ديال الصيف، ما كاين غير الخيط تبارك الله، والقطن غزال، كلشي مبرد، كلشي غزال، كلشي طايح حتى في الثمن ما غاليش. شحال الكسوة شحال غزاله، شوف حبابي، شوف والترحيب ديال مالين داك البرج تبارك الله عليهم، عجبني الترحيب ديالهم، كيرحبوا بيك، مرحبا مرحبا، بارك الله فيهم، الله يجازيهم بخير. يقول لك احبابي مساكن غير دخل لا شري ولا ما شريش، كنقول لهم حتى هادي ما شرينا شي نتنزهو بعدا، قال لك كيقولوا لنا مرحبا ما شريت تنزه، ولكن نزاهة في الحقيقة، داكشي غزال عندهم، غزال داكشي عندهم تبارك الله، مبهج غير شهوة منه. تبارك الله كبير ومرح، راه ما تسالى فيه وراه ما ما تدور، طلق رجلك مزيان. وغزال داكشي مرح والحوايج ديالو كلشي غزال، كلشي مبهج، كلشي منور، كلشي الناس تبارك الله كيشريو. الحمد لله اللي ربي نعمنا بهذا الخير، الحمد لله يا حبابي.